سبحان الله، هاد رمضان كيجي فحال فرصة أننا نتعالجو وأننا نحيدو منا ديك الطاقة السلبية وديك بزاف الحاجات يعني اللي هما négatif اللي كنا جمعناهم في العام كامل. ولكن باش كيتعالجو؟ بالراحة والقرآن. لذلك إلا خرج هاد رمضان نتوما باقي ما حاولتوش انكم تقراو القران وكذا، راه فحال اللي كاس رمضان وما عملتو والو à part ديك حاجات اخرين. ولكن القران هو اهم حاجة نقدر نقول لكم في هاد رمضان كامل. لذلك واخا تقراو غا ثمن ولا ربع في النهار، ولكن من الاحسن يخرج رمضان وانتم كتكونوا ختمتوا القران ولو مرة واحدة. هذه كانت نصيحة قدرت تكون ما فهمتش نوصل لكم بالمعنى ديالها، ولكن زعما القرآن راه علاج للروح ديالنا، وهذا رمضان هو الفرصة أننا نتعالجو فيه، حيت ما كيكونوش فيها الشياطين وكذا بزاف د الحاجات اخرين. المهم زيدو قلبوها تفهموا كلشي.